باغي الطوبيس؟ تبعني. تحية خاصة للناس ديال سباته، الزين والتباته، وطنطان درب السلطان. حلبة المصارعة ليست للأشرار. اش واخا عندك؟ شرتي قطي، رجع لينا رزقنا. رجعنا رزقنا. انا كسراش رميت كحال صافي نتفاهموا بلا ما تشير بديك الحجرة، نتفاهموا اش واقع. دار راسو producteur ديال الموسيقى وبيعنا العجل ودا لينا رزقنا. دانا رزقنا. وما دمش غندير لهم. رجع لينا رزقنا. صافي حنا غادي نتفاهموا. شحال هاد الرزق؟ شحال؟ 40000 ريال. 40000 ريال ياك؟ 40000 ريال و16 100. شحال؟ 40000 ريال و16 100. انتم غادي تمشيو لهاد l'adresse هادي، غادي تاخذوا رزقكم. اقل شو عرفتي شحال؟ عرفتي لو ما لقيناش رزقنا في هاد l'adresse، خبر راه في راسك وعقل عليها. الله يكسر المرة الجاية الحساب معايا انا. حيد هذاك، حيد الهضرة ديال الرجال ياك. لا صافي كلمة الرجال. بيس. ياو ياو يلا الدراري. ما جا فيك والو؟ ما قالوا لك يلا. حاضرك على الجيب. وكتشوف فيا راه الحمية كتغلب السبع، راه فيلو هرب من فار. غتعطيهم 40000 ريال بصح عندك؟ ها راه ندير لهم واه راه شي 400 غدا. فين غادي بيا؟ تعال زيد، راه حنا قربنا اصاحبي. تماك ما كاين والو اصاحبي. وانت راه كاين العجب تما. زيد راه صحابهم خلعوني. ما بغيتش على ودك خفتك تسخسخ ولا شي حاجة، ما راه نصوت فيهم. سمعتي؟ لا كيف والو، كيف والو. مال فين كنطيحو كنوضو عادي. الله يحفظك. شنو درت انا؟ هزيتك من الارض. شنو المشكل اصاحبي؟ ماشي على هادي، على قبيلة فاش حميتي عليا مع دوك الثلاثة، ما كون طاحوا فيا بوحدك ونقصاوني. عمر شي واحد ما حامى عليا، لا داها فيا كاع. شوف كان عندي خويا. إلى عجبكم الفيديو ما تنساوش انكم ديروا follow وديروا like وتحاولوا تبارطاجيو، وغتكون فيديوهات كثيرة.